أهلا وسهلا بحضراتكم. الحلقة دي هنتكلم فيها على استخدام والكتابة بطريقة ال APA فورمات كأحد المكونات الأساسية للدوكيومنتيشن أو البدائل الأساسية للدوكيومنتيشن كمكون للليتريتشر ريفيو. اتفقنا الليتريتشر ريفيو هي identification evaluation documentation. طيب الدوكيومنتيشن ممكن يبقى بإيه؟ ممكن يبقى بأكتر من فورمات. اللي هنشوفه دلوقتي ونحاول نستخدمه هو الفورمات اللي اسمه APA فورمات. طيب ازاي ممكن نكتب بيه؟ تعالوا نشوف هنا مثال ريسيرشر قاعد يكتب، فمثلا بيقول measuring organizational performance should be linked to employee performance. انا هنا بكتب كلام مؤقت تقريبي عشان ابين لحضراتكم واقرب الصورة وفكرة استخدام ال APA فورمات. طيب ايه تاني ممكن يقوله؟ مثلا linking employee performance with organizational performance is a key to success. Therefore we should start by measuring employee satisfaction. مجرد مثال احنا ممكن بنكتب ازاي. فاحنا نيجي نسأل الريسيرشر، يا ريسيرشر هل انت دلوقتي ده كلامك؟ لو قال ايوه، يعني قال ده كلامي وده اللي انا، طب يقولها ازاي؟ طول ما الريسيرشر ساكت ما قالش ده كلام مين، بنعتبره كلامه، بيعتبر ده كلامك كريسيرشر. طب لو طلع ده مش كلامك، بيبقى عندك مشكلة بلاجاريزم. يعني ايه بلاجاريزم؟ بلاجاريزم يعني اقتباس غير مشروع. يعني ايه اقتباس غير مشروع؟ يعني اخدت كلام او نصوص او محتوى او افكار من اخرين وما قلتش. طيب اقول ازاي افكار وان انا استخدمت من اخرين؟ نقول لك تعالى نشوفها جزئيه جزئيه. الخطوه الاولى، انت لما قلت measuring organizational performance should be linked to employee performance، ده كلامك؟ لا مش كلامي، دي فكره اخدتها من حد. اخدتها من مين مثلا؟ يعني والله مثلا اخدتها من احمد ياسر. فنكتب ايه هنا؟ نكتب كده ياسر كوما وألفها سنة كام؟ مثلا 2011، ونقفل البراكت ونحط الكوما أو النقطة. طيب النص اللي جاي بعد كده، ده تقييمي linking pre-from organization، ده تقييم من عندي. كويس، انت بدأت تضيف your own evaluation. طيب اما الخطوة دي عملناها عبارة عن ايه؟ دي اسمها citation. citation يعني ايه؟ يعني انا قريت شغل ياسر، ده اللاست نيم، هو كان اسمه احمد ياسر. قريت شغل ياسر وقدرت افهم منه ده. يعني النص ده مش هنلاقيه عند احمد ياسر، امال هنلاقي ايه؟ هنلاقي بيبر من 10 صفحات 20 صفحة وات ايفر، نتيجتها ان انا كريسيرشر فهمت كده وكتبته. خلاص ده فهمي انا. انما الجملة اللي جاية بعدها دي انا اخدتها، اللي هي دي مثلا we should start by measuring employee satisfaction بالنص، يبقى نحط quotation هنا كده، واخدتها من عند اوثر تاني، وليكن الاوثر التاني ده مثلا يعني محمد احمد. فيبقى نكتب احمد براكت احمد كوما، واحمد ده الفها سنة 2000 مثلا و15 وبراكت ونقطة. يبقى اللي قدامنا في الحالة دي اسمها ايه؟ الحالة دي كوتيشن. الكوتيشن طبعا في الاي بي اي فورمات له تفاصيل، هتلاقوه في اغلب الكتب وفي الجايدز وكده. المفروض ما تزيدش عن 40 كلمة للريفرنس يعني. فهنا انا عملت كوتيشن بمعنى ان انا عجبني النص. طب اخدته كوبي بيست ولا كتبته؟ مش هتفرق. حتى السوفت وير اللي هيتست بيه الاكزامينر او الجهه اللي بتقبل منك الريسيرش، حتى لو قال له ده كوبي بيست، ده مكتوب بايديه، مش هتفرق معانا. لو شلت الكوتيشن دي وما حطيتش الريفرنس وكتبتها باسمك انت بكلامك انت على انه ده ضمن كلامك، بقت حاله من حالات البليجريزم، اي الاقتباس غير المشروع. طب اتفاداها ازاي؟ نعمل كوت في الاول في الاخر واكتب اللاست نيم، كان اسمه محمد احمد، وحطينا التاريخ.
خلي بالك ان البانكتويشن هنا له دور. يعني مثلا لو جيت هنا كده وحطينا نقطة ممكن يبقى فيه مشكلة، وجينا هنا تاني وعملنا نقطة بقت فيه مشكلتين. الحقيقة هنا ممكن تبقى 4 مشاكل. اولا ده سايتيشن ما قلتلناش مين صاحبه، لان النقطة انتهت. الجملة انتهت، ما كانتش اسوشيتد مع اي ريفرنس ان تكست سايتيشن خالص، ما قلتش مين. وبعد كده قايل لنا اوثر، وده مش كلامه، كأن الكلام ده كونكتد. ده انت خلطت ما بين كلام هو ياسر وكلام احمد. وهنا كمان في كوتيشن وما قلتش مين، لان النقطة انهت الجملة. وبقى عندنا كمان ان تكست سايتيشن اهو، وما قلتش استخدمت من عنده ايه. فممكن بشكل مبسط تاخد هنا 1% خطأ، 1% خطأ، 1% خطأ، 1% خطأ، ينتج عنك حوالي 4% خطأ. طب الجامعة او الجهة اللي بسبمت ليها الريسيرش هتقبل بنسبة قد ايه؟ والله حسب ما هيقولوا لك، ممكن يقولوا لك 5%، 10%، 20، 30، وبعض الجامعات بتقول زيرو، لازم يبقى زيرو مفيش فيه اي اخطاء. طب هي العد اصلا بالدرجه دي 1 2 3 4؟ لا، ممكن الانجن اللي بيتست يعتبر دول كاخطاء 20%. فبالتالي انت مش تقدر تقرر يعني نعديها كده وبقت 1%، لا، دي ممكن تبقى تحسب عليها 2 او 3%، وممكن تبقى accumulated. فالتعداد والحساب للاخطاء مش لينير، مش خطي، لا، ممكن يبقى magnificent ويزيد بشكل نون لينير. طيب هل خلصنا على كده؟ تعال نصلح، نشيل النقطه دي وهنشيل النقطه اللي هنا، وبقى عندنا كده الكلام مكتوب in text citation و quotation صح. طيب خلصنا؟ لا، محتاج في اخر الدوكيمنت في الاي بي اي فورمات، في اخر الدوكيمنت اهو، كاني رحت لاخر الدوكيمنت واكتب ريفرنسز، وفي الريفرنسز دي اقول تفاصيل كل مرجع. فمثلا احنا اخدنا من احمد ياسر، فنكتب كده ياسر كوما اللاست نيم الاول، احمد كابيتال ايه نقطه سبيس، والفها سنه كام. تعالوا نطلع نشوف. احمد ياسر الفها سنه 2011، فنكتب هنا 2011، نقفل البراكت نقطة. أنا هسيب شوية أخطاء بسيطة كده عشان أوريكم إزاي ممكن نعدلها بشكل مختلف. مثلا ألف إيه ده التايتل measuring employee performance، أوكي، كوما، فأنهي جورنال أوف مثلا مانجمنت ساينس، أوكي، كوما. البيبر دي كانت من صفحة كام لصفحة كام؟ يعني هي لو 15 صفحة كانت مثلا من صفحة 300 لصفحة 315. في البيبرز مش بنقول أخدنا من أنهي صفحة، بنقول عدد الصفحات الإجمالية للبيبر. تمام، خلصنا كده تقريبا. طيب عظيم. الطريقة دي ممكن أنساها، والحقيقة محدش بيسمع لك لا اي بي اي فورمات ولا اي تريبل اي ولا ايزو ولا شيكاغو ولا غيره. امال بيعملوا ايه؟ لا، انت قاعد بتكتب وبتألف في المعمل بتاعك، في المكتب بتاعك، في مكانك، في المكان اللي بتدرس فيه، فتقدر تستعين بالجايدز وتبص عليها. طب الجايدز مانيوال ممكن اتلخبط وانسى حاجة، ممكن اوتوميت ده. عندنا برنامجين كبار يساعدوك في ده، برنامج اسمه اند نوت، وده برنامج بيد، وممكن بعض الجامعات بتدي اكونت مع لكل ريسيرشر او دارس او غيره، او برنامج تاني اسمه مندلي. ومندلي ادون بتضيفه على الوورد، حتى ممكن اوريه لكم هنا. لما تضيفه على برنامج المايكروسوفت وورد هيبقى موجود عندك تحت كلمة ريفرنسز كده، هيتضاف كاوبشن يعني. طيب اهو ظهر عندنا اهو مندلي، فاقدر استخدم مندلي باضافة الاوتوميشن للعملية دي. طيب لو اند نوت مش قادر توصل له لانه بيد، ما عندكش اكونت فري، ومندلي ممكن يبقى كومبليكيتد او مش سهل بالنسبة لك في الاول، تعال اوريك ازاي تقدر تعملها باوتوميشن من جوه مايكروسوفت اوفيس نفسه. هشيل الكلام ده كله، كنترول اكس، هشيل اهو، همسح كل ده، وهشيل الان تكست سايتيشن وكوتيشن اللي انا كنت عاملهم دول اهو. هنشيل اهو احمد ياسر من هنا، وهنشيل محمد احمد، ديليت. وهنطلع هنا كده عند الريفرنسز، الجزء ده مش هيبقى عندكم الا لو منزلين برنامج مندي، هيبقى عندك الجزء ده. فالاول اظبط الستايل اللي المفروض تكتب بيه، الساينتفك فورمات اللي المفروض تكتب بيه. عندنا هنا اكتر من ساينتفك فورمات، اي بي اي، شيكاغو، جي بي، جوست، هارفارد، اي تريبل اي، ايزو، ام ال اي، اند سو اون اهو، وادي تريبيان في الاخر. اظبطها على الفورمات اللي طالباه منك الجامعه. المثال بتاعنا هنا بنستخدم الاي بي اي فورمات. insert citation، add new source اهو تاني،
insert citation add new source. هضيف مصدر جديد هستخدمه. المصدر ده ايه؟ عندك كل المصادر، كتاب، section في كتاب، journal article، article in periodical، conference report، ويب سايت، document، كل المصادر اللي ممكن تستخدمها موجود لها بدايل موجودة هنا. تعال نركز على أهم بديل بالنسبة لنا، journal article. مين الأوثر؟ كنا قلنا أحمد ياسر، أحمد ياسر، سوري. التايتل اللي ألفه إيه؟ أهو نفس الجملة اللي أنا كنت كاتبها، measuring employee performance. عظيم. اسم الجورنال إيه؟ الجورنال of management science مثلا. مجرد example بدامي أو بسامبل keywords للفيلدز. طب كان سنة كام؟ قلنا 2011 مثلا، والبيجز كانت من صفحة 300 لصفحة 312 أو 15. طيب في فرصة أحط فيلدز تانية؟ الحقيقة في تفاصيل كتير، البلد، المكان، على أنهي ويب سايت، مين الببلشر، العدد، الرقم المختصر، الاسم المختصر، اليو ار ال، الدي او اي اللي هو الرقم الرمزي الموحد لأي بيبر تتنشر. لا ممكن مؤقتا مش محتاجين ده. هدوس اوكي، عمل اهو اضاف الريفرنس ياسر 2011، ولو تلاحظوا حضراتكم شيدد كده كانها هايبر لينك. يا نهار ابيض، بس انا حطيتها في مكان غلط. المفروض كانت تضاف هنا في المكان الخاص قبل كلمه لينكينج بيرفورمانس. ماشي، موجوده معاك اهي فوق في الدوكيمنت طول الوقت. سوري، insert citation اهو ضفناها هنا، واظبط بقى، اعمل الكوما او النقطه، لينكينج كذا، واكمل. عظيم. طب تعالى نعيد تاني، هعيدها مرة كمان. insert citation add new source journal article. احنا كنا قلنا أحمد محمد أحمد، أو محمد أحمد، آسف، محمد أحمد. أنا قصدي من الأسماء عشان تشوفوا حاجة حالا. مثلا يعني factors that affect employee satisfaction مثلا، في الجورنال اوف بزنس، بزنس بيرفورمانس. اوكي. السنة كانت مثلا 2015 او حتى 16 عشان تبان. الصفحات من 200 مثلا ل 230. هدوس اوكي، كليك اوكي. اوكي اهي جه احمد اهو. طيب بعد شوية انا خلي بالك بقى ان ما تنساش، هي المسألة مش سايتيشن وكوتيشن وخلاص، الايفالويشن بتاعك انت اللي في النص ده مهم قوي. طب ايفالويت على اي اساس؟ في الحلقة قبل اللي فاتت اتكلمنا على البروبلم، على الفاريبلز، على الميجر، الماينر، الكليم، الناين اليمنتس، الستيك هولدر اناليسيس، كل التفاصيل دي. فمن غير ده ممكن يبقى عندك بليجريزم، مع ان الفورمات كويس. خلي بالك ده مهم قوي، بيحصل كتير مع ان انت عامل فورمات كويس، انما يبقى عندك مشكلة. ليه؟ لاختفاء السطر ده. السطر كده لو مختفي بقى الريسيرشر مش ريسيرشر، بقى سيرشر مش ريسيرشر. مفيش ايفالويشن، كانه عامل ايدنتيفيكيشن نوعا ما ودوكيومنتيشن، انما مفيش ايفالويشن. فلازم الايفالويشن الخاص بيك يبقى موجود على الكرايتيريا اوف ايفالويشن اللي موجوده في كتب الريسيرش، واللي عملنا عنها بريفنج حلقه قبل اللي فاتت. طيب انا خلصت اهو، ان تكست سايتيشن وكوتيشن وبراكتس ونقط وكله تمام. هجيب بقى الدوكيمنت عندي بقى 100 و150 صفحه وفي 100 ولا 200 مرجع. اعمل ازاي الريفرنس ليست؟ اهي هتتعمل اوتوميتد تحت كلمه ستايل اي بي اي. هنختار الاوبشن، هيبقى عندك حاجه اسمها بيبليوجرافي اهي، ريفرنسز، ورك سايتد، فنختار ريفرنسز مثلا. عملها اوتوماتيك اهي، شايفين حضراتكم عملها اوتوماتيك. بس خلي بالك طبعا هي بالنسبه لنا اهو، عشان هتبقى كانها في اخر في اخر الدوكيمنت اللي بنعمل فيه ريسيرش، سواء كان بيبر او ثيسز او غيره. طيب لما بقت في اخر الدوكيمنت كده، في اخر الدوكيمنت خالص، الله، ازاي احمد جه الاول قبل ياسر؟ مع ان انا فوق في الدوكيمنت نفسه كنت ذكرت ياسر الاول. انا ذكرت ياسر الاول في الاي بي اي فورمات. الترتيب في الاي بي اي فورمات طبقا لللاست نيم alphabetical order، فهو مترتب alphabetical order for the last name. last name هنا كان مين؟ محمد احمد، فجاب احمد الاول. طيب بس انا ذكرت ياسر في الدوكيمنت الاول، لا ياسر هيجي تبعا للالفابيتيكال اوردر اوف ذا لاست نيم، فيجي التاني. نفس اللي انا عملته مانيوال بالظبط، بس خلي بالكم هنا مثلا
انا كنت عملت مانيولي كوما، هي المفروض تبقى نقطة. طب اسم الجورنال ايتاليك، شايفين حضراتكم معمول ايتاليك اهو اسم الجورنال. طب لو كتاب، لا الكتاب هيبقى اسم الكتاب نفسه هو اللي ايتاليك، واسم الناشر هو اللي ريجولر، ناشر الكتاب او دار النشر. طب اعرف فين واتعرف فين على كل ده؟ جرب كل ده. هتلاقي في اي كتاب ريسيرش الفورماتس المختلفة، في اكتر من جايد موجود اونلاين تقدر تسيرش وغيره، بس الافكار كلها موجودة. تابعها في الكتاب بتاعك. انا استخدمت هنا الاكزامبل الضروري والمهم جدا اللي هي البيبرز. طب لو اكتر من مؤلف هنكتبها بشكل اخر، طب لو اكتر من مؤلف وكتاب بشكل مختلف شوية، طيب لو في كونفرنس غير لو بيبر في جورنال، وهكذا. الحلقة دي تاني كانت بتركز بالدرجة الأولى على إن إحنا نبتدي نعمل دوكيومنتيشن باستخدام واحد من الرايتنج فورماتس في الساينتفك ريسيرش، وأنا استخدمت هنا الرايتنج فورمات يوزنج APA فورمات. شكرا جزيلا لحضراتكم، مع السلامة.